السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتكم اكزرسيس مات كو. في هذه الحصه هذه ان شاء الله غادي نشوفوا التمرين رقم 16 من سؤال الثيرموديناميك. هو تمرين شبيه نوعا ما التمرين رقم 14 اللي كان عباره على اكزامان. غنحاول نديرو مورا بعضياتهم، غير هنا نزيد واحد الفكره اللي كنت نسيت ما عطيتهاش في الحصه ديال التمرين رقم 14. غنزيدها دابا بالنسبه للكالكول ديال الطرافاي بالمات صافي. إذا بالنسبة للتمرين قالك un mol d'air subit une transformation de P0 V0 en état P1 V1. يعني عندنا واحد الترانسفورماسيون من ليطا واحد اللي فيها ليطا زيرو اللي فيها P0 V0 حتى ليطا 1 اللي فيها P1 V1. قالك افيك كاينه واحد العلاقة ما بين P1 بعدا راه قالك ان مول يعني ان كتساوي واحد مول غاز بارفي يعني بي في كتساوي ان ار تي. ان هي واحد يعني بي في هي ار تي. ودابا عطانا علاقات ما بين بي ان، قالك بلي بي ان هي بي زيرو سور كا، وقالك بلي في ان هي في زيرو فوا كا، بحيث ان هاد كا واحد العدد اكبر قطعا من واحد صافي، بحيث ان كا راه عدد اكبر قطعا من واحد. هادو المعطيات اللي عطانا لحد الان. السؤال الاول قال comparer la température T0 dans l'état P0 V0 à celle T1 dans l'état P1 VA. قال on déduire la variation d'énergie interne. اذا خصنا دابا نقارنوا ما بين P0 وما بين T0 T1 ومن بعد نستنتجوا الفارياسيون ديال الانرجي انترن. اذا بغينا نقارنوا ما بين T0 و T1 اذا خصنا نحسبوا دلتا T، حيت دلتا T هي T1 موان T0 ونشوفوا الفرق ديالهم باش نكومباريو واش واحد كبر من الاخر واحد صغر من الاخر ولا كيتساووا. الا كانوا كيتساووا يعني هذه كتساوي زيرو. اجي نجبدو تي زيرو، حنا عندنا الغاز بارفي يعني بي زيرو فوا في زيرو اش كتساوي هي ار تي زيرو حيت ان هي واحد. يعني من هنا الا بغيت تي زيرو اش غيكون تي زيرو؟ غيكون هو بي زيرو في زيرو سور ار بي زيرو في زيرو سور ار. نفس البلان غنديرو بالنسبه ل تي ان باش نجبد تي ان. إلا بغيت تي ان راه عندي بلي بي ان فوا في ان كتساوي ار تي ان. يعني من هنا إلا بغيت تي ان اش غيكون كيساوي ليا هو بي ان فوا في ان سور ار. مزيان. وبالنسبة ل بي ان فوا في ان، بي ان فوا في ان اش كتساوي؟ شنو هي بي ان؟ بي ان هي بي زيرو سور كا. وبالنسبة ل في ان شنو هي؟ راه هي في زيرو فوا كا مع كا مشات، شنو بقات لي؟ بي ان فوا في ان راه هي بي زيرو فوا في زيرو، كا مع كا راه مشات. إذا هذه هي بي زيرو فوا في زيرو سور ار. إذا غنمسحو هنا، لاحظ معايا بلي تي ان و تي زيرو اش كيبان لك فيهم؟ بي زيرو في زيرو سور ار، بي زيرو في زيرو سور ار يعني كيتساوي. يعني من هادي بجوج شنو عندنا؟ بلي تي ان راه هي نفسها تي زيرو، يعني دلتا تي راه هي زيرو، زيرو كيلفن هي الوحدة كتزيد. إذا دابا هنا شنو لقينا حنايا؟ والنتيجة المهمة هي أن التمبيراتور في ليطا 1 هي نفس التمبيراتور في ليطا زيرو. وقال لك اون دودويغ لا فارياسيون دينيرجي انترن. اش كنعنيو بأن التمبيراتور كونستون يعني ترانسفورماسيون ايزو تيرم. حنا عندنا دابا يعني ترانسفورماسيون من ليطا 1 ليطا 2 كيدير ترانسفورماسيون ايزوتيرم. حنا عندنا غاز بارفي ريفيرسيبل ترانسفورماسيون ايزوتيرم يعني الفارياسيون ديال الانرجي انترن شحال؟ زيرو. برهناها في الكور صافي زيرو جول. هذا كاستنتاج. اذا هذا بالنسبه للسؤال الاول. نشوف السؤال الثاني اللي قال لك on envisage pour passer de l'état P0 V0 à l'état P1 V1 deux transformations, une transformation réversible isotherme notée 1 وقال لك une transformation réversible notée 2. قال لك représenter sur la figure ci-contre ou la pression évoluée قال لك linéairement de P0 à P1 représenter graphiquement la transformation 1. بالنسبه للترانسفورماسيون 2 هو راه عطاه لينا تما، يعني راه راسمو هو. نعاود نحطو وحنا خصنا نرسمو غير ديك الترانسفورماسيون 1 يعني من ليطا 0 ليطا 1 اللي هو ايزوتيرم. اذا نجيو هنا دائما كيعطيك
مع داك اللي كيكون لينيير كيعطيك ترانسفورماسيون ايزوتيرم، حيت من ترانسفورماسيون ايزوتيرم الفارياسيون ديال لينيرجي انترن كتساوي زيرو، وكنعرفو بلي لينيرجي انترن او ديبون دو شنو ما تسوي في، يعني كتقدر تجبد لا شالور لا طرافاي الى اخره. اذا هنايا عطانا السؤال الثاني، غادي نرسمو داك الترانسفورماسيون ايزوتيرم. هو اصلا عطينا تمايا الرسم، قال لك بلي ديال الترانسفورماسيون دو، قال لك بلي هنا شنو عندنا هنا، هادي بي وهادي في. مزيان، الرسم اللي عطينا تما هنا عندنا بي زيرو وهنا عندنا بي ان، وبالنسبه لهنا عندنا في زيرو وهنا عندنا في ان، ياك؟ اذا هنايا بي زيرو في زيرو يعني ليطا زيرو، وهنا بي ان في ان. إلا مشينا بحال هكا غتجينا هي ليطا ان. صافي. ترانسفورماسيون دو اللي هو لينيير، صافي، عباره على واحد الضغط راه على هذا الشكل هذا، من ليطا زيرو ليطا ان راه عباره على واحد الضغط. هذا هو الاتجاه. مهم هذا الاتجاه، انا نقول لك فاش غيفيدنا الاتجاه، واش طالع ولا هابط، يعني واش الداله تناقصيه ولا تزايديه. صافي، واش هابط من الفوق لتحت ولا طالع من تحت للفوق، كنحتاجو في لو طرافاي. اذا هذا بالنسبه للترانسفورماسيون الثاني وراه طالعين. حنا خصنا نرسمو الترانسفورماسيون، هذه ليطا زيرو وهذه ليطا ان. حنا خصنا نرسمو داك الترانسفورماسيون اللي هو ايزوتيرم. الترانسفورماسيون ايزوتيرم راه كنعرفو الرسم ديالو كيجي فيه هكا. اذا هذا هو الترانسفورماسيون رقم واحد اللي هو ترانسفورماسيون ايزوتيرم. مزيان، دابا ندوزو للسؤال الثالث اللي قالك déterminer les travaux W1 et W2 et les quantités de chaleur échange Q1 ou Q2. اذا غادي نعاود نرسم هذا الشكل هذا هنا، غنخليه عندي حتى نحتاجو، يعني هذا الشكل اللي رسم لي هو هنا في وهنا بي. مزيان، نرسم معايا هذاك اللي لينيير حيت هو اللي كنحتاج فيه الشكل. هنا بي زيرو، هنا بي ان، هنا في زيرو وهنا في ان، ياك؟ في ان غيجي بحال هكا وفي زيرو بحال هكا. داك اللي لينيير راه عباره على واحد السيغما غيجي بحال هكا، عباره على خط. هذا هو الترانسفورماسيون الثاني. هنا اللي درتي الاسقاطات، فهادي شنو هي؟ هادي هي في زيرو، هادي هي في ان، الاتجاه راه هابط لتحت. هادي غتكون هي بي ان وهادي هي بي زيرو. حنا نشوفو الاسقاطات فاش غيفيدونا. الا شتي التمرين رقم 14 راه غتكون فهمتي هاد الاسقاطات غيفيدونا في الكالكول ديال لو طرافاي. اذا بالنسبه لهنا نبداو بلو طرافاي رقم واحد. شنو ترانسفورماسيون ان؟ ترانسفورماسيون ان كي داير هاد ترانسفورماسيون ان راه ايزو تيرم، و ترانسفورماسيون دو راه لينيير. يعني هنا الا بغينا طرافاي نبداو بالطرافاي اليمونتير. ان اش كيساوي؟ هو موان بي اكستيريور ترانسفورماسيون ريفيرسيبل، يعني بي اكستيريور هي بي ديال الغاز فوا دي دو في. خصنا نجبدو بي حيت حنايا دابا عندنا التمبيراتور هي لي كونستون حيت ايزوتيرم. شنو كنعرفو؟ كنعرفو بلي بي في كتساوي ار تي حيت ان هي واحد مول، يعني هنا بي في كتساوي ار تي. يعني من هنا الا بغينا نجبدو هاد بي هادي تاتو كتساوي هي ار تي سور في، ار كونستون و تي كونستون سور في. اذا بالنسبه لهنا الفارياسيون ديال لو طرافاي اش كيساوي ليا؟ هي موان نعوض بي ار تي سور في وهنا نضربها في دي في. دابا نمشي ندخل لانتيغرال، يعني هنايا طرافاي اش كيساوي ليا؟ هنا الموان غتخرج ار تي كونستون غتخرج، يعني هنا موان ار تي وغيخرج لانتيغرال من اش؟ من ليطا، هو ماشي من ليطا زيرو ليطا ان، يعني من في زيرو حتى ل في ان ديال اش؟ ديال دي في على في. وهنا هادي شنو هي؟ هاد ار تي شنو هي ار تي؟ راه هي بي في، ياك؟ هنا ممكن دير تي ان ولا تي دو، وهنا ممكن دير بي زيرو ولا، حيت هنا لقينا بلي بي زيرو في زيرو هي بي ان في ان. المهم خليها بحال هكا، هي موان ار تي، تي راه كونستون حيت تي زيرو لقيناها كتساوي تي ان. هنا لانتيغرال دي في على في شنو هي؟ هي الالين ديال في من في زيرو حتى ل في ان. اذا بالنسبه لهنا لو طرافاي اش غادي يساوي ليا؟ هي موان ار تي، غتعوض في الاول في ان، يعني هنا الالين ديال في ان، ومن بعد تعوض في زيرو هنا الالين ديال في زيرو.
إذا بالنسبة لو ترافاي أنج كيساوي هو موان ار تي. هنا الالين دو في ان ناقص الالين دو في زيرو هي الالين ديال في ان سيغ في زيرو. وحنا عندنا العلاقة ما بين في ان و في زيرو. في ان هي في زيرو فوا كا، يعني هاد في ان هادي في ان كتساوي في زيرو فوا كا، يعني من هنا في ان سيغ في زيرو شنو هي؟ في ان سيغ يعني تقسم على في زيرو شنو تبقى لنا؟ تبقى كا. إذا هادي راه هي كا، يعني هاد لو ترافاي ان شنو هو؟ هو موان ار تي الالين ديالاش؟ ديال تكا. وحنا لقينا ليكسبرسيون ديال لو ترافاي ان. هذا ساهل حيت ايزوتيرم. مازالنا لو ترافاي الثاني حتى هو يكون ساهل. صافي حنا نخرجوه بجوج طرق. إذا هذا هو لو ترافاي ان ديال ليزوتيرم. اجي نشوفو دابا هذا لي لينيير ترانسفورماسيون الثاني اللي هو لينيير. دابا خرجنا لو ترافاي ان ياك، باش نتهناو حتى من لا شالور كي ان. خرجنا لو ترافاي ان، يمكن خرج لينا لو ترافاي ان هو موان ار تي الالين ديال تكا ياك. هذا هو لو ترافاي. شنو عندنا حنايا؟ السؤال الاول شنو بينا بلي الفارياسيون ديال لينيرجي انترن ما بين ليتا زيرو و ليتا ان شحال كتساوي 0 جول، و لينيرجي انترن نو ديبون دو شومان سويفي، يعني في اي شومان، يعني لقينا كتساوي 0 في واحد الشومان، ففي اي شومان اخر غتلقى الفارياسيون ديال لينيرجي انترن هو 0. يعني من هنا شنو غنقول؟ ان هاد لو ترافاي ان بلس الكوانتيتي دو شالور ان شحال غتساوي 0. يعني من هنا شنو هي الكوانتيتي دو شالور ان؟ راه هي موان لو ترافاي ان. يعني هنا الكوانتيتي دو شالور ان شحال تساوي؟ ها لو ترافاي اضربو في موان، لو موان مع الموان تمشي تبقى لي هنا ار تي الالين ديال تكا. اذا هذا هو ليكسبرسيون ديال لو ترافاي كي ان. مزيان. دابا اجي نشوفو لو ترافاي دو صافي ديال ترانسفورماسيون لينيير، وهذا اللي قلنا غادي نخرجوه بجوج ديال الطرق. فلاحظ معايا نخرجوه في الاول غير بالماء، حيت كنعرفو بلي لو ترافاي هو هاد المساحه المحصوره ما بين محور الافاصيل وهاد المسار، يعني هي المساحه كامله. هذاك هو لو ترافاي. يعني هنا خصني نركز مع الاتجاه. الا كانت داله تناقصيه يعني هابط من الفوق لتحت كندير واحد الموان كنخرجها برا، الا كطالع من التحت للفوق كنخليها بالبلوس برا كما درنا في الحصه ديال التمرين 14. اذا هنايا لاحظ معايا هو هابط، يعني هنايا هاد لو ترافاي دو اش غادي يساوي لي؟ راه هو داك السورفاس ديالاش ديال هاد ديال هاد المستطيل اللي كاين هنا، هذا راه مستطيل، زائد السورفاس ديالاش ديال هاد المثلث اللي قائم بالزاويه هنا. يعني هاد المساحه ديال المستطيل زائد المساحه ديال المثلث غتعطيني هي لو ترافاي، حيت هنا راه هي لو ترافاي هو هاد المساحه، وهاد المساحه كامله هي المساحه ديال المستطيل زائد المساحه ديال المثلث. عليه هنا هابط خصني نخرج الموان، يعني غتكون الموان شنو؟ السورفاس ديال داك الريكتونغل بلس السورفاس ديال داك المستطيل. يعني هنايا يعني دابا الا سمينا هادوك النقاط ولا بلاش ما نسميوهم بنقاط نحطهم ديريكت. ها الموان برا. بالنسبه لهنا راه خصني نفتح معقوفه حيت راه مازال بزاف ديال الاشياء. لاحظ معايا هنا الموان هي برا حيت تما راه هابط، وكطالع ما نديرش الموان كما درنا في الحصه ديال التمرين 14. هنا غندير المساحه ديال المثلث زائد المساحه ديال المستطيل. شنو هي المساحه ديال المستطيل؟ المساحه ديال المستطيل هي الطول في العرض. الطول العرض ديالو هو هذا اللي هو بي ان، والعرض ديالو شنو هو؟ راه هي هادي. شنو هي هاد المسافه هادي؟ راه هي نفس هاد المسافه اللي هي في ان ناقص في زيرو. وهنا زائد المساحه ديال المثلث. شنو هي المساحه ديال المثلث؟ هي القاعده في الارتفاع مقسومه على جوج. اذا هنا هي مقسومه على جوج، ونحط الفوق القاعده في الارتفاع. القاعده هي هذه، هي هاد المسافه، هذه هي القاعده ديالو. شحال كتساوي؟ هي في ان ناقص في زيرو. وبالنسبه للارتفاع راه هو هذا اللي هو اش اللي هو بي زيرو ناقص بي ان، اللي هي هاد المسافه اللي هي نفس هاد المسافه. وهاد المسافه هادي راه هي بي زيرو ناقص بي ان. كنعرف بلي المسافه موجبه، يعني خصني ندير الكبير ناقص الصغير. اذا هنايا غنوحد المقامات لداخل، يعني لو ترافاي اش يساوي ليا هو موان المقام واحد لداخل هو جوج، يعني داك جوج ممكن تخرج برا، ها هي ناقص واحد على جوج، وتما هنا غتضرب في جوج غتولي جوج بي ان عامل اش في ان ناقص في زيرو، وهنا زائد اش هاد في ان ناقص في زيرو مضروبة في بي زيرو ناقص بي ان. يعني بالنسبة لو ترافاي
دو شنو هو ناقص واحد على جوج. وبالنسبة لهنا راه عندي هاد في ان ناقص في زيرو، في ان ناقص في زيرو ممكن نعمل بها برا، غنخرجها غتولي لي هنا في ان ناقص في زيرو. فدابا من عملت هنا بفي ان ناقص في زيرو شنو بقات جوج في ان، وهنا من عملت بفي ان ناقص في زيرو شنو بقات بي زيرو ناقص بي ان. يعني بالنسبة لهاد لو طرافاي الثاني شنو هو ناقص واحد على جوج، وهنا في ان ناقص في زيرو عامل اش جوج بي ان ناقص بي ان هي بي ان، وهنا زائد هاد بي زيرو. مزيان. هنا ممكن هاد الموا ندخل غتولي لو طرافاي الثاني تدخل على هادي تقلبهم، غتولي هنايا اش الموا تدخل على في ان ناقص في زيرو غتولي في زيرو ناقص في ان، وهنا مضروبة في اش في بي ان زائد بي زيرو. هادشي هذا مقسوم على اش على جوج. هنا خرجنا المساحات ديال يعني هاد المساحة هادي بما انه هابط كندير الموا، يعني خرجنا لو طرافاي باش غير بالماط. اجي دابا نخرجوه بالفيزيك. انا نكتب هاد ليكسبرسيون اللي خرجنا هنا، غنمشيو نخرجوه بالفيزيك خصو يخرج لنا نفس النتيجة. يعني لو طرافاي هنا اش كيساوي ليا، واخا هو بالفيزيك يعني تخدم الماط، يعني الدالة التآلفية. هنا في زيرو موان في ان عامل بي ان بلس بي زيرو سيغ دو. شوف هادشي واش كيسجل. نقطعو هنايا الويفي باش ميتقطعش. مزيان. اذا بالنسبه لهنا حنا خرجنا دابا يعني غير بالماط، ما خدمنا لا داك لو طرافاي اليمونتير لا والو. اش نخرجوه بالفيزيك؟ لا بغينا نخرجوه بالفيزيك خصنا نخرجوا البريسيون، ليكسبرسيون دو بريسيون. ولاحظ معايا بلي عندك بي اون فونكسيون دو في، وهنا عندك مستقيم عباره على داله تآلفيه صافي. يعني كنقول داله خطيه الا داز من اصل المعلم، ولكن هذا ما دايزش من اصل المعلم، يعني عباره على داله تآلفيه. هادشي قرينا يعني في كاتريام يعني دابا خصك تخرج داك بي اش كتساوي. نخرجو بي شحال كتساوي. اذا هنا الا بغينا بي الداله التآلفيه، كيفاش كتكتب الداله التآلفيه بي؟ اش هو كتكتب على شكل واحد العدد ا ياك اللي كيتسمى بالميل، حيت بي اون فونكسيون دو في عباره على مستقيم. يعني بي كتساوي معادله المستقيم هي ا اللي هو الميل في في زائد بي اللي هو الافصول عند الاصل. دابا الا بغينا هاد ا هادي اللي هي الميل شنو هي ا؟ هي دي ديالاش دلتا ديالاش ديال هاد بي على دلتا ديالاش ديال هاد في. ودلتا بي شنو هي بي ان موان بي زيرو. ودلتا في شنو هي في ان موان في زيرو. غادي نحسب هاد هذا اللي هو الميل شحال كيساوي. اذا بي ان غادي نعوضها، بي ان هي بي زيرو سوغ كا، هنا بي زيرو سوغ كا موان بي زيرو، ولتحت في ان شنو هي في ان؟ هي في زيرو فوا كا موان في زيرو. مزيان. اذا بالنسبه لي هنا الفوق غادي نعمل باش بي زيرو على كا، بي زيرو على كا عامل. هنا من عملتي بي زيرو على كا بقات واحد، هنا من عملتي بي زيرو على كا بي زيرو خرجات وعملتي بكا، يعني خصك تضرب في كا الفوق، يعني هنا ناقص كا لتحت مقسوم على ايش؟ في زيرو فوا كا ناقص في زيرو. ممكن تعمل بفي زيرو، ولكن لاحظ معايا عندك واحد ناقص كا، باش تبان لك داك واحد ناقص كا لتحت كتعمل بناقص في زيرو، ناقص في زيرو عامل. هنا من عملتي بناقص في زيرو بقات واحد، وهنا من عملتي بناقص في زيرو بقات ناقص كا. اذا لاحظ معايا باللي واحد ناقص كا مع واحد ناقص كا راه مشات، شنو بقى ليا ا اللي هو الميل؟ راه بقى ليا هو بي زيرو الموا غادي تطلع ها هي بي زيرو على كا فوا في زيرو، بي زيرو على كا فوا في زيرو. يعني هذه هي بي ان على كا، ولا نقول بي زيرو على في ان كي بغيتي. غنخليها انايا هكا. هذا هو الميل، هذا هو اذا غادي نكتبو عندي هنا، غادي نحتاجو شحال خرج ليا هو ناقص بي زيرو على كا فوا في زيرو. دابا الا بغيت داك بي انا لقيت ا، الا بغيت بي ساهله غتمشي تعوض، فهمتي؟ اما تعوض بي زيرو في زيرو ولا تعوض بي ان في ان صافي. يعني الا بغيت دابا هاد بي هذا شنو عندي؟ غنجي هنا نعوض بي زيرو وغنعوض في زيرو، يعني ا في زيرو وهنا بلس بي. الا بغينا بي من هنا شنو هي بي؟ هادي هادشي الطرف الثاني هي بي زيرو ناقص ا فوا في زيرو. يعني بي من هنا شنو هي؟ بي زيرو راه هي بي زيرو، هنا ناقص ا فوا في زيرو شنو هي ا؟ هي ناقص صافي. ا هي ناقص هذه، يعني ناقص ا هي زائد بي زيرو
ناقص مع ناقص، ناقص مع ناقص اللي كاين هنا مشات، هي زائد بي زيرو على كا فوا في زيرو، وهنا فاش مضروبة في في زيرو، في زيرو مع في زيرو مشات، شنو بقات ليا بي؟ راه هي بي زيرو، وهنا زائد اش بي زيرو على كا، يعني بالنسبة لبي اش كتساوي؟ هي بي زيرو زائد بي زيرو على كا. شنو هي بي زيرو على كا؟ بي زيرو على كا راه هي بي ان. إذا هادي بي، هادشي مين عوضنا باش؟ مين عوضنا بي زيرو في زيرو. أجي نعوضو دابا بي ان في ان، يعني بي غادي نكتبها هنا ونجيو نعوضو بي ان في ان. ها هي بي، هي بي زيرو بلس بي ان. أجي عوض دابا بي ان في ان، ستخرج لك نفس القيمة. يعني بالنسبة لبي ان كتساوي لينا ا فوا في ان بلس بي، يعني من هنا إلا بغينا بي شنو هي؟ راه هي بي ان ناقص ا فوا في ان. يعني بالنسبة ليا هنا هاد بي هادي غتكون بي ان. شنو هي بي ان؟ ممكن نخليها بي ان، ها هي، حيت هنا اصلا خرجنا من قبل بي ان، وهنا ناقص ا. شنو هي ناقص ا؟ راه هي بي زيرو زائد بي زيرو مقسوم على كا فوا في زيرو. هنا فاش مضروبة فوا في ان. وشنو هي في ان؟ في ان راه هي كا فوا في زيرو. هنا كا فوا في زيرو مع كا فوا في زيرو مشات، شنو بقات ليا بي؟ راه هي بي ان هنا بلس بي زيرو، نفس داكشي اللي خرجنا هنا. إذا دابا خرجنا أ وخرجنا بي، غادي نجيو غادي نخدمو لانتيغرال. يعني اش كنعرف انا على، يعني عندي ترانسفورماسيون ريفيرسيبل، يعني هاد البريسيون ديال الغاز هو بي اكستيريور. يعني بالنسبه لهنايا الفارياسيون ديال لو طرافاي دو اش كيساوي ليا؟ هو موان بي فوا دي دو في، وانا بي راه عندي هي ا في بلس بي، ياك؟ اذا هنايا بالنسبه ل ا و بي راه اعداد، راه قيم، يعني ما كيتبدلوش بدلاله في، يعني ما عندهمش قيم بدلاله في. يعني هنايا غنبدل بي بهاد القيمه، يعني بي هاد لو طرافاي إليمونتير هو موان، هنا تضرب بي في موان، يعني ناقص ا في بلس بي فوا دي دو في، غتدخل ناقص، يعني هاد لو طرافاي هذا اش غيكون؟ هو ناقص ا في دي دو في، وهنا ناقص بي دي دو في. غندخلو دابا لانتيغرال، يعني لا هاد لو طرافاي اش غيكون؟ غتدخل لانتيغرال ناقص ا كونستون، يعني هنا ناقص ا غيكون لانتيغرال من اش؟ من في زيرو ل في ان ديال اش؟ ديال في دي دو في. هنا بي راه كونستون ناقص بي، لانتيغرال من في زيرو ل في ان ديال اش؟ ديال دي دو في. وهنا غادي نرجع ولا نكمل هنا، لاحظ معايا ناقص ا هو، وبالنسبه للانتيغرال ديال في دي دو في شنو هو؟ في او كاري على جوج غتخرج، وهنا نداخل غيبقى لي في او كاري من اش؟ من في زيرو حتى ل في ان ناقص بي، ها هو بي، لانتيغرال ديال دي في شنو هو؟ راه هو في من اش؟ من في زيرو حتى ل في. اذا بالنسبه لهاد لو طرافاي اش كيساوي؟ هو ناقص ا على جوج، وهنا غادي تعوض، هنا في غتعوضها بفي ان، يعني في ان او كاري ناقص في عاوتاني تعوضها بفي زيرو ناقص في زيرو او كاري، وهنا ناقص بي عامل في غتعوضها بفي ان، ومن بعد غتعوضها بفي زيرو. اذا غنزيدو نخدمو على هادشي شويه. لاحظ معايا بلي عندك في ان او كاري ناقص في زيرو او كاري هي في ان ناقص في زيرو عامل في ان زائد في زيرو، حيت حنا في الاخير غنخرجو في هذا، ضروري تخرج، يعني يخرج نفسو كيما خدمتي خصو يخرج نفس لو طرافاي نفس ليكسبرسيون ديالو. اذا هنا لاحظ معايا، هنا عندك ناقص ا على جوج، هنا شنو؟ في ان او كاري ناقص في زيرو او كاري هو في ان ناقص في زيرو متطابقه عامه، عامل في ان زائد في زيرو، ياك؟ وبالنسبه لهنا ناقص بي عامل اش؟ في ان ناقص في زيرو، عامل في ان ناقص في زيرو، فشنو يوريك لو طرافاي؟ هو في ان ناقص في زيرو، ياك؟ عملتي به هنا شنو بقات ناقص ا على جوج، ناقص ا على جوج اش؟ في ان زائد في زيرو، وهنا من عملتي في ان ناقص في زيرو شنو بقات ناقص بي. دابا خصني نعوض ا و بي، داكشي اللي كيساويهم. إذا نعوضو ا و بي، يعني لو طرافاي الثاني
اش كيساوي ليا هنا V1 موان V0 عامل هنا شنو هي هي ناقص P0 على K V0. يعني الا بغيت ناقص هاد ناقص تمشي هنا غتولي ناقص شنو هي P0 على K فوق V0. يعني ناقص هنا باش نبدلها P0 على K فوق V0 مقسوم على جوج. يعني لتحت تقسم على جوج غتولي هنا P0 ياك على جوج K فوق V0 مضروبة في اش في هاد V0 بلس V1 وهنا موان B شنو هي راهي P0 بلس P1 يعني موان P0 موان P1. مزيان. اذا بالنسبه لهاد الطرافاي الثاني شايفو كيساوي ليا دابا هنا V1 موان V0 عامل اش. لاحظ معايا بلي هاد P0 على K شنو هو P0 على K راه هو P1. يعني هاد K اللي هنا لتحت ممكن نحيدها حيت P0 على K راه هو P1 نكتب هنا P1. دابا هنا واحد المقامات بين هادو كاملين. يعني المقام واحد هو جوج V0 يعني واحد المقام غيخرج جوج V0 لهنا. هنا اصلا كاين جوج V0 في المقام فهذه هي P1 عامل V0 زائد V1. وهنا فاش غتضرب هذه كامله غتضرب في جوج V0. جوج V0 في ناقص P0 هي ناقص جوج P0 V0. وبالنسبه لناقص P1 مضروبه في جوج V0 راه هي ناقص جوج V0 P1. مزيان. اذا بالنسبه لنا غيولي لو طرافاي دو هو V1 موان V0 مقسوم على جوج V0. هنا عامل هنا نشر P1 V0 هي P1 V0. وبالنسبه ل P1 V1 بينها من قبل ضرب P1 في V1 شنو غتعطيك هي P0 فوق V0. يعني نبدلها P0 فوق V0 حيت طومبيراتور كونستون يعني P1 يعني PV راها كونستون يعني P0 V0 هي P1 فوق V1. وهنا ناقص جوج P0 V0 علاش عاودتها باش هنايا عاوتاني P0 V0 ناقص جوج P0 V0 غتحسب هنا ناقص جوج P0 ولا عفوا P1 V0. اذا دابا نجي نرجعو الاول باش نحسبو دابا. لاحظ معايا هاد لو طرافاي دو اش كيساوي لينا V1 موان V0 على جوج. لاحظ معايا بلي كاملين عندك فيهم V0 هانتي V0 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 وهنا V0 مشات بقات هنا لتحت غير جوج. هنا لاحظ معايا P1 ناقص جوج P1 شحال هي ناقص P1. وبالنسبه لهنا P0 ناقص جوج P0 راه هي ناقص P0. ناقص مع ناقص ممكن تخرج. يعني بالنسبه لو طرافاي دو شايفو كيساوي ناقص تخرج لبرا يبقى هنا V1 ناقص V0 وهنا نداخل شيبقى من عملتي بناقص يولي P1 بلس P0. هادشي كامل مقسوم على اش على جوج. يعني بالنسبه ليا هنا عاوتاني هاد الموان تدخل على V1 ناقص V0 ناقص V1 ناقص V0 هي V0 ناقص V1. يعني الطرافاي دو شنو هو هنا V0 ناقص V1 عامل اش P0 زائد P1 هادشي مقسوم على اش مقسوم على جوج. اذا هذا هو ليكسبرسيون ديال اش ديال لو طرافاي. اذا خصني نقارنو مع داك اللي جبدتو قبل. لاحظ معايا جبت لو طرافاي اللي هو V0 ناقص V1 صافي وهنا عامل P0 زائد P1 الكل على جوج. يعني راه نفس ليكسبرسيون. كاين اللي يقول لي هذا جبدناه دغيا يعني نبقى نخدم بهاد الطريقه نقول لك عقل اليوم بجوج صافي حيت بعض المرات كيما هنا عطانا واحد التمرين. هنا تنشوف الكوانتيتي دو شالور الثانيه بداك الفارياسيون ديال لينيرجي انتر عطاك تجبد طومبيراتور تي. داك الطومبيراتور تي ضروري تحتاج فيها انك تجبد ليكسبرسيون ديال البريسيون اللي هو ا في بلس بي وتجبد ا وتجبد بي. يعني خصك تعرف الطرق بجوج ديال الكالكول ديال لو طرافاي. دابا بغينا الكوانتيتي دو شالور كي دو شنو عندنا فارياسيون ديال لينيرجي انترن ما بين 0 و 1 شحال كتساوي 0 جول. ولينيرجي انترن ديبون دو شومان سوليفي. يعني بالنسبه لهنا لو طرافاي 2 بلس كوانتيتي دو شالور 2 كتساوي 0. يعني من هنا كوانتيتي دو شالور 2 راه هي موان لو طرافاي 2 غضرب هذا في الموان ويخرج لك الاكسبرسيون ديال كوانتيتي دو شالور 2. اجي ندوزو دابا للسؤال الرابع والاخير في التمرين.
دابا هنا خصني نخلي أ و بي ونخلي هادشي. هنا معرفتش اش غنحتاج هادشي هدا نمسحو حيت جبنا لو طرافاي صافي. السؤال الثالث والأخير قالك بوغ لا ترانسفورماسيون دو، يعني داك لي لينيير، داك ترانسفورماسيون لينيير هو غاز بارفي لينيير ريفيرسيبل. قالك بوغ لا ترانسفورماسيون دو مونطري كو لا تمبيراتور بو إتر إكري تي، يعني بين بلي تي راه كتكتب على هاد الشكل هذا في لا ترانسفورماسيون دو تي هي تي زيرو على ك عامل هنا شنو في على في زيرو عامل واحد زائد ك، وهنا ناقص في او كاري على في زيرو او كاري. صافي مزيان بين بلي ليكسبرسيون ديال التمبيراتور هو هذا. دابا بالنسبه للسؤال الثالث والاخير كاين نبين ترانسفورماسيون دو شنو هو ليكسبرسيون دو بريسيون هو هذا، وعندي العلاقه بي في كتساوي ار تي ياك. غادي نطبقها. اذا هنا تجي غير تعوض، لاحظ معايا نجيو نعوضو. فهنا عندي بي شنو هو ا فوا في. ا شنو هو ا ناقص ا هي هادشي، يعني ا هي ناقص بي زيرو على اش على ك فوا في زيرو ياك. هنا مضروبه في في ا مضروبه في في زائد بي. بي شنو هو بي زيرو زائد بي ان. هنا لاحظ معايا ما عندكش بي ان ولا ما عندك حتى شي، عندك غير في زيرو تي زيرو. اذا هنا هاد بي ان تعوضها بي زيرو على ك. الا عوضنا هاد بي زيرو على ك، الا جيتي وعوضتيها بي زيرو على ك، هنا يمكن لك تعمل بهاد بي زيرو على ك. لاحظوا ملي نعملو بي زيرو على ك شنو غادي يوقع. اذا هنايا بي اش غادي يولي كيساوي ليا هنا ناقص بي زيرو على ك فوا واحد على في زيرو، غير بينت بي زيرو على ك هنا فوا في، هنا زائد عمل بي زيرو على ك. الا عملتي بي زيرو على ك شنو يبقى لك هنا واحد، وهنا ملي تعمل بي زيرو على ك شنو يبقى لك؟ يبقى لك ك. ها هي داك واحد على ك بانت اللي كاينه لداخل. هنا عندي بي زيرو على ك وهنا عندي بي زيرو على ك، عمل بها يعني بي اش غيولي كيساوي ليا هو بي زيرو على ك عامل اش. هنا من عملت بي زيرو على ك شنو بقات؟ ناقص في على في زيرو، ها هي ناقص في على في زيرو. وهنا من عملت بي زيرو على ك شنو بقات؟ بقات واحد زائد ك. مزيان. دابا بقى لي المشكل فاش؟ غير فاه، يعني مازال خصني واحد في على في زيرو هنا، ومازال خصني هنايا واحد في على في زيرو تضرب في هادي باش يولي او كاري. هنا برا شوف غير داكشي اللي برا عندك تي زيرو على ك، ولكن انا مازال في البريسيون، يعني مازال عندي بي في كتساوي ار تي. يعني دابا خرجت ليكسبرسيون ديال البريسيون عرجع للطومبيراتور. شنو عندي؟ عندي بلي بي في هي ار تي، يعني دابا الا بغيت الطومبيراتور تي شنو هي؟ راه هي بي في سور ار. صافي راه هي بي في سور ار. غادي نطبقها هنا، يعني غادي نرجع للأول وغنحط طومبيراتور اللي هي طومبيراتور تي شنو هي؟ راه هي بي فوا في سور ار. يعني هاد بي هادي فاش غنضربها؟ غنضربها في ا في في على ار، ضربها في في على ار. فهنا غنضرب هادي في في على ار، يعني هنا في على ار، وعاد تحط داكشي اللي عندك من الاصل اللي هو اش؟ اللي هو بي زيرو على ك. هنا عامل اش واحد زائد ك، وهنا ناقص في على في زيرو. مزيان. هنا لاحظ معايا بلي عندك بي زيرو على ار ياك، هاد بي زيرو على ار، وهنا برا عندي تي زيرو على ك، ما عنديش بي زيرو على ار ياك. اما تا في عاد تضرب تخون داخل. اجو نشوفو دابا هاد بي زيرو على ك شحال غادي تساوي، بي زيرو على ار شحال غادي تساوي. غنمشي لغولاسيون دي غاز بار. لاحظ معايا شنو عندي في لي غاز بار؟ عندي بلي بي زيرو فوا في زيرو كتساوي ار فوا تي زيرو، يعني انطلاقا من هنا الا بغيت هاد بي زيرو على ار، هاي بي زيرو على ار قسم على ار، هنا غتولي بي زيرو على ار اش كتساوي؟ هنا قسمت على ار، وهنا عاوتاني نقسم على في زيرو غتولي هي تي زيرو على في زيرو. يعني هاد بي زيرو على ار هادي باش نبدلها دابا تبدلها بتي زيرو على في زيرو. طومبيراتور تي غتولي هي في ياك، هاد في على ك اللي اصلا كانت عندي هي في على ك، وهنا نضربها في اش؟ هاد بي زيرو على ار باش غنبدلها بتي زيرو على في زيرو. هادشي كامل عامل اش؟ هنا واحد زائد ك، وهنا ناقص في
على في زيرو. هنا برا خلي غير تي زيرو على كا، يعني حتى انا هنا نخلي غير هاد تي زيرو على كا، يعني في على في زيرو غنضرب فيها من داخل، يعني الطومبيراتور تاعها تولي بالنسبه لتي زيرو على كا خليها برا، وهنا عامل اش ضرب من داخل في على في زيرو. هنا في على في زيرو في واحد زائد كا هي واحد زائد كا في على في زيرو ناقص في على في زيرو في على في زيرو هي في على في زيرو او كاري هي في او كاري على في زيرو او كاري. وهذا شنو هو؟ هذا هو ليكسبرسيون ديال طومبيراتور تي اللي طلب مني نبينها في التمرين رقم 4. هنا راه 4 صافي. اذا نشوفكم الحصه المقبله ان شاء الله مع تمرين اخر بالنسبه للتيرمو ديناميك.